السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. رغم السعادة الواضحة عند كل جمهور الأهلي والأهلاوية المتابعين لصفقات النادي الأهلي اللي ما بتحصلش تعاقد النادي مع مصطفى العش مدافع زد، إلا إن الكل قلقان ومستغرب يعني إيه الأهلي يتعاقد مع لاعب 6 شهور إعارة بدون حق الشراء في نهاية الإعارة. يعني اللاعب هيلعب معاك وبعد 6 شهور تألق تروح تشتريه تاني وممكن النادي بتاعه ما يرضاش. هنا لغز صفقة مصطفى العش، وهنا خوف نجيب ساويرس من حركات كابتن محمود الخطيب. إيه هي حركات كابتن محمود الخطيب اللي قلقان منها نجيب ساويرس وابن أنس ساويرس رئيس نادي زد، ونجيب ساويرس طبعا هو ملك النادي؟ الحركات دي اللي اتكررت اكتر من مره. اول واحده كان ان الاهلي بيتكلم مع اداره زد على التعاقد مع لعيبه يوافقوا، بعد كده الاهلي ما يمشيش الصفقه ويرجع في كلامه، وكان ده طبعا بسبب ان مارسيل كولر هو معترض على الاسامي دي وشايف ان مش هي دي اللي محتاجها خالص علشان تنقل مستوى الاهلي فنيا لقدام. تاني حاجه وهي دي الاهم، ان زد نادي بيبني فريق قوي من لعيبه هو منقيها بمجهود سنين وتدريب وبيدوا عقود كويسه جدا. فانا مش هدي الاهلي لاعب يروح يلعب عنده 6 شهور سنه وبعدين الاهلي يقول لا والله مش مناسب ليا ومشيه، فيروح لمنافسين ليا تانيين يكسروا في امكانيات زد. في الاخر الاهلي مش منافس لزد طبعا، الاهلي في حته اعلى. زد بيلعب مع الفرق زي سيراميكا زي المصري، ده ليفل المنافسه بتاعه. والاهلي طبعا لو جاب لعيب زي ما بيتقال بموافقه الاداره مش موافقه كولر، فوارد جدا ما يلعبش، او وارد حتى انت تجيبه وما يتوفقش، فكده يبقى زد خسر على الفاضي. داك لعيب مهم عنده متألق، جايله عروض حتى ماديا اكبر من اللي انت ممكن تدفعها، انت خدته عشان المدرب مش عايزه بقى، عشان الحظ مش ماشي معاه، ما لعبش معاك فتره كافيه، فكده النادي خسره وهتبيعه انت لفريق تاني بينافس زد على المراكز اللي هي مثلا من 4 ل6 او ل7، الكام مركز دول، يبقى هو استفاد منك ايه؟ ولا حاجه. فهو ده سر لغز صفقه مصطفى العش وخوف نجيب ساويرس من حركات كابتن محمود الخطيب اللي هي لخبطه التعاقدات، ان مفيش اداره واضحه بتختار، فلعيب انت عارف انه هيكمل مع النادي سنه واثنين وثلاثه، فاما تيجي تبيعه خلاص يعني انت كنت جبت البديل ومفيش خوف انه يروح لمنافس ليه. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.